السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى نلقاكم في أحسن الأحوال وصحة جيدة. اليوم غنقدم معكم حريشات بالنسبة اللي عندهم حساسية ديال الجلوتين. غندير معاهم حريشات ديال باداز، كيجوا زوينين وكيجوا بنان، نتمنىكم تجربوهم. بالنسبة لهاد الحريشات كنحتاجوا ليهم باداز، كنحتاج ليهم طحين ديال باداز كيكون مغربل بحال هكا، شوية ديال الملحة، كنحتاجوا ليهم كذلك البطاطا حلوة، بطاطا حلوة، شوية ديال الزعتره، تنسيمات اللي كله باش بغا يمنسم، اللي بغى يدير الزعتره، اللي بغى يدير يزيد فيهم شوية ديال الجنجلان وشوية ديال الايلان وشوية ديال حبه حلاوة والنافع، اللي بغى يزيدها راه كيجيو حتى هما زوينين. كنديروا واحد شوية ديال الزيت البلدية، وكنديروا الخميره البلدية. هاد الخميره بلديه ديال باداز، ما دايراش فيها الدقيق، حيتاش بالنسبة اللي عندهم حساسية ديال هذا ديال الدقيق كندير لهم دايرها هذه بباداز. هاد الخميره البلدية ضرورية في هاد الحريشات. وكنحتاجو كذلك الماء باش كنعجنو هاد العجينة. وغادي نبدا معكم الطريقة ان شاء الله، تبعوني حتى الاخير. كنجيب واحد القصيري بحال هكايا اولا اناء يكون، وكنحاول هاد البطاطا يا اما كنسلقوها يا اما كنفوروها، وحده فيهم اللي عجبكم، بغيتو تفوروها وبغيتو تسلقوها في الماء. كنقوها، نحيدو ليها هاد الجلدة ديالها كاملة بحال هكا كاملة، كنحيدو ليها الجلدة ديالها بعد ما طابت. نتوما ليكم الاختيار اللي عجبكم، حتى كنحيد ليها الجلدة كاملة هكا. نكمل معكم التنقية ديال هاد البطاطا بعدا. صدقوني هاد الحريشات كيجوا زوينين كيجوا بنان، حتى بالنسبة اللي ما عندهمش كاع الحساسية من هذاك الجلوتين كياكلوهم حتى هما. صراحة قلت لا علاش ما نشاركهمش معاكم تجربوهم. المهم بعد ما نقيناها كنجيبوا واحد الفرشيطه، كنجيب الفرشيطه وكنمعسها مزيان بحال هكا حتى كتمعس بحال هكا مزيان. هذا نص كيلو ديال البطاطا، واللي بغى يضاعف في المقادير يضاعفهم. كندير نص كيلو ديال البطاطا في نص كيلو ديال الطحين ديال الباداز هكا. كنزيد واحد شوية ديال الزعتره، شوية ديال الزعتر، كنحكوه كيجي فيهم نسمه مزيان، كيعطينا واحد النسمه تا هو زوينة فيه. واللي بغى يدير اي منسم يديرو فيها ماشي مشكل. كندير شوية ديال الملح، شوية مليحة على حساب الذوق. كندير واحد شوية ديال الزيت البلدية، هذه شوية ديال الزيت كيتواتى لينا، ماشي نص كويس ديال الزيت. هاد الزيت كتواتى لينا مع. مع هاد الذره وكنعجن بحال هكا. عاد فاش تنعجنها مزيان، عاد فاش الا خاصني الماء نزيد شويه ديال الماء. ونسيت ما قلتش، نسيت ما درتش معكم الخميره البلديه المهمه، نسيتها. انا غنديرها دابا. ها هي الخميره البلديه. ضروريه في هاد العجينه ديال تبعداس. المهم هاد البطاطا، هاد الخميره بلديه مع ندير ليها الماء، ما حتى غنحتاجش لا كل الماء بزاف. المهم غنكملها معاكم، ولا خاصني شي حاجه ديال الماء راه غنزيدها، شي نص كويس ديال الماء راه غنزيدو. كانت كافياني هادي، غادي نخليها صافي هكا. الحجاج باداز ما تجروهاش بزاف، هاد العجينه اللي ذكرت معاكم الحجاج باداز كيطلق، ماشي بحال الزراع ولا هذا. هاد باداز كيطلق ماشي ندير. المهم كنعجنوها بحال هكا مزيان وكنخلوها حتى كترتاح. دابا انا ما زدتش ليها الماء لحتاش جاتني المقادير ديالها هي هذيك، يا المقادير ديالها هي هذيك، ما زدتش الماء يا. وكنعجنوها بحال هكا مزيان حتى كتعجن، وكنخلوها ترتاح لينا شي شويه بما دير تطلق شي شويه. عاد فاش نرجع معاكم ان شاء الله. هذا هو القوام ديالها، هو هذا صافي. هي تجمعت لينا. دابا هذا هو القوام ديالها. غنجيبوها وغنديروها في المقله نطيبها معكم وتشوفوا الطريقه ديالها. غنجيبو شويه ديال هذاك ديال الذره بحال هكا، وغادي نديرهم كويرات بما طلق شويه ونرجع نطيبها معاكم. كنجيبو شي مقيله ديال البغرير كتكون ما كتلصقش، وكنجيبو هاد الحاجات ديال السميد وكنحاولوا نديرو كويرات بحال هكا، كويرات الصغار بحال هكا، كنمرمدوهم في هاد الطحين ديال الباداز. كنجيبو شي cercle كنحطوهم في المقله، كنحاولوا نضغطوا عليهم شويه حتى كنقادوهم مزيان بحال هكا. نديرو شي وحدات اخرى بحال هكا حداهم. ضروري مقله تكون ما كتلصقش، الا درتوها في المقله الثقيله تقدر تلصق ليكم. حاولوا ديروها في شي مقيله هي الاولى، ضروري ديريها في مقله بحال هكا، عاد فاش ترجعيهم من المقله الاخرى بما يشدوا ريوسهم. وكنحاولوا بحال هكا نستمروا معاكم بحال هكا حتى نكمل الحريشات ديالنا. دابا غنديهم فوق البوطه يطيبوا بما يتحمروا شي شويه. كنديرهم بحال هكا فوق البوطه حتى كيطيبوا لينا، تحمروا لينا شويه من التحت، ونعاودوا نقلبوهم عاد فاش ندوزوهم في هاد البوطه الاخرى باش يشدوا لينا اللوين ديالهم. ندوزوهم في المقله الثقيله. المهم هاد المقله الثقيلة راه كطيبهم، ولكن تخافيها يلصقوا. من الاحسن ديرهم في المقله، هاد المقله اللي ما كتلصقش. عاد فاش حولوهم من هاد المقله، وغنستمر معكم حتى نكمل معكم الفيديو، وتبعوني حتى الاخير، وديروا لي شي تعليق وشي لايك فضلا وليس امرا. هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الحريشات بعد ما طيبناهم. كيجيو على هذا الشكل، كيجيو زوينين صراحه، كيجيو زوينين وكيجيو بنان. نتمنىكم تجربوهم. وهادو اللي حتى اللي عنده المصران ولا هذا تما صحيين، كيجيو زوينين. كنرافقوهم شوية الزبدة بلديه او شوية ديال زيت العود ولا الفرماج. ونتمنىكم تجربوهم، دعموني بشي لايك وبارطاجيو لي الفيديو، الله يسهل عليكم. والى فيديو قادم ان شاء الله.